Monthly. ضايع صار له اسبوع ما متغدي. ما يوقف. انا قلت له خلي لك بجيبك. يا اخوي. شوي سجاد سجاد. وينك هسه؟ اطلع اطلع تعال. لا اليف اليف هذا. والله اليف. هي اول شيء خوفك من الاليف. شلون والله وراك. هذا ابو حيدر مو. تعال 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 تعال. لا لا صديقي. تعال. وقف. لا يا ناقص دق الناقص. جاكور جاكور. ايه هلا عواد. هذا اليوم ويكند شنو 10 كيلوات؟ 10 شنو 10؟ كل وجبة. كل وجبة ياكل هو بال 24 ساعة بحدود 60 كيلو. لا كل وجبة. وش قد ينام؟ 18 ساعة ينام بس المنام والله، و4 ساعات يقعد ياكل بيهن ويرجع. هذا بس ياكل وينام. هذا طالب الحياة صحيح. ياكل موت. تعال تعال. هاي تعال بعد قعد. هذا اسمه ابو حيدر. هذا ها. هذا محشي. اي بس لازم كلها مروضات، كلهم مال محمية. المفروض ابونا قمص ابوه. عندهن مروض يدخل هو عليهن ومخالبهن ذن مبروده مو هيك والله. ابو حيدر شنو هذا؟ هذا هم فهد نفس ذاك. على الشجرة هذه؟ اي. شلون صعد على الشجرة؟ شلون بس هذا؟ نفس الجهاز. هن السنوريات كلها نفس البزونه والاسود كلها سنوريات يسمونها. وين هو هذا؟ شو تسوي بالسيارة؟ اشتريها.